نورت الرياض يا طويل العمر. الله يبارك فيك. ما شاء الله جولات يعني مكوكيه، الرياض رايح جاي. الحمد لله. الرياض مدينة متجددة. طبعا. شوف انا ترى حتى ايضا انا ساكن في جده، كل ما اجي بين فترة وفترة والله ما شاء الله في تغيير. طبعا. انت تلاحظ هالشيء؟ هيدا اكيد، يعني صراحة في تطور بشكل سريع جدا. بهني اكيد القيادة طبعا الحكيمة واللي عم نشوفه، يعني اذا بدي اقول لك اكثر مما نتصور حقيقة. الله.